السلام عليكم، مساء الخير، مساء النور، كي راكم سكراتي بسبوساتي؟ ان شاء الله كامل بخير وعلى خير. جمعة مباركة عليكم، نهاركم مبروك ان شاء الله، وربي ان شاء الله يتقبل دعائكم ان شاء الله يوم الجمعة. وما تنسوا الصلاة على حبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم والاستغفار، استغفر الله واتوب اليه. وهنا حبيباتي كما العادة والعوايد رانا نضنا صباح، غسلنا وجهنا، غسلنا سنانا، شلينا فمنا، هذا الحلزون غسل الفم مليح بزاف ويعطي ريحه شابه في الفم. ومن بعد رحنا درنا القشيه نغسل. اليوم روتين تحفيزي، روتين نظافة والنقاء، ما كاش كي نقا. ايا درنا القشيه نغسل، وكما راكم تشوفوا هذه الماشينتي صديقتي الصدوقه، وكي تكمل الغسيل نشكرها وندعي لها. وهنا خواتاتي جيتكم بهاد السرابيت، ندير لهم شوية تاع الجافيل ونخليهم ومن بعد نغسلهم. شوفوا كي غسلتهم، كي ولاو، كي نشفوا، ولاو كي لاله عمرهم مقيين فحاحين شابين. ما كاش كيما جافيل، جافيل خير وخير، parce que راكم عارفين حنا نمسحوا فمنا يدينا، ومرات يجوا عندنا ضياف، تما الخل والبيكربون مليح، ماشي مليح بصح ماشي كيما الخل، هذه حاجة باينة نعرفوها كاع. ايا خواتاتي غسلت بالجافيل، وهنا كان عندي ال tapis بغيت ندخله في الماشينه خواتاتي، ما قدش يدخل في الماشينه، هذا خفيف زعما، انا دوت خفيف ساعة ما خفيف والو، ما بغاش يدخل لي في الماشينه، ماشينتي صغيرة شوية. الحمد لله يا ربي كاين اللي ما عندهاش، ونحمد ربي واش عندنا، والحمد لله يا ربي. هذه ال tapis غسلته هنايا كي جيت نصور لكم تليفون طاح ليا درا الشيرات، تليفون تكسر لي، ما بكيت ما ضحكت ما فرحت ما بكيت، معليش الحمد لله جات في التليفون وما جات شي حاجة اخرى، نحمدوه ونشكروه الحمد لله يا ربي. اللهم لك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وهنا غسلته ومن بعد رقبت هنا في التاقه، الحل راه مغيم، انا نبغي الشتا ويعجبني هذا الحال ويعجبني هذا الغيوم ويعجبني المطر ويعجبني هذا الاجواء. انا شتوية، نبغي الشتاء على الصيف، وكل واحد واش يبغي واش يبغي. وهنا كان حشانا la purée عفوا كانت حشانا la purée والمرقاز ب sauce tomate، جا شهي، جا ما شاء الله، شهيتكم في الجنة. وهاد الغدوه الفطور كنت دايرة البوراك مع السلطة ومع الشوربة، الشوربة ما صورتها لكمش. شوفوا la purée الله الله كي جات ما شاء الله، جات انا نبغيها هكا، مرات الزوج يقول لي ديريها لي خفيفة ومرات نبغيها كيما هكا. هاد الخطرة قلت له والو ما نديرهاش خفيفة على هكا، انا نحبها كيما هكا، قعدنا غير خفيفة ثقيلة ثقيلة خفيفة. ربي يحفظها لي ان شاء الله ويحفظ لكم كاع ازواجكم، وربي يهنيكم كاع في حياتكم. وهنايا كنت دايرة بوراك وسلطة خفيف ظريف. هنا درت الشوربة، راكم عارفين ما حطيتهاش parce que الشوربة تتكل حامية ما تتكلش باردة. وشهيتكم في الجنة. وهنا كان عندي شوية تاع الفرينة درتها كما تقولوا نتوما ميني مطلوعات بانيني كما تقولوا، ديك هي l'essentiel. درت مطلوعات هكا صغيرين جاو بنان وخفاف مع كاس تاع ال jus. الله الله شنو نقول لكم، الله يحضركم معايا. وهنا جيت نهضر معكم في موضوع بزاف شباب يهمني ويهمكم. الموضوع هو اليوم، الموضوع تاعنا اليوم هو توعدوا وما توفوش. اللي عنده هاد العقلية الخاصره والطبيعة الخاصة تاع توعد وما توفيش، لا ماشي مليح، parce que اللي يوعد يوفي، ماشي توعدوا ومن بعد ما توفوش ومن بعد تقولوا لا كنا لاهين ولا نسينا ولا عندنا ظروف. لا حبيبتي، ما توعدي ما توفي، ولا وعدتي وفي، parce que هاد العقلية وهاد تاع نهضروا غير باش نهضروا غير باش نبانوا ماشي غاية. خاص الواحد يوعد ويوفي، اذا تعرفي روحك ما توفيش ما توعديش من الاخر. ايوا ربي يهدينا ويهدي الجميع ان شاء الله. وفرجه ممتعة، واللي عجبها الفيديو تخلي لي like وتعليق شباب كيما هي، وما تنسوش التعليقات واللايكات. واللي راكم جدد مرحبا بكم معنا وعندنا وعند اخت زهره bien sûr. اتهلا في اختكم زهره، يتهلا فيكم ربي. وندعي لخواتاتي اليوم الجمعة، اللي راه مريض ربي يشافيه، واللي راه مغبون ربي يفرج عليه، واللي ما عندوش الذرية ربي يعطيه ويرزقه ان شاء الله يا ربي. وربي يهنيكم في حياتكم. وما تنسوش الدعاء الاخت فيفي، راها شوية مغبونه مع الزوج تاعها، ان شاء الله ربي يفرج عليها، وان شاء الله كما قال لك 40 دعوه مستجابة. ندعو للزوج ربي يهديه وربي ان شاء الله يكاكيه، وان شاء الله يا ربي يعيشوا حياة مهنية. والاخت فيفي هذه عزيزه عليا، بغيت لكم كاع تخلوا لها دعوه يا ربي يفرج عليها ان شاء الله. اليوم الجمعة ان شاء الله يا ربي يسمع ليها سمع الخير. وان شاء الله ربي يهنيها ويرزقها الذرية الصالحة، وجميع وحده مغبونه ربي يهنيها ان شاء الله، وربي يفرحكم جميعا. وما تنسوش كما وصيتكم ادعوا الاخت فيفي في وجهي وفي وجه ربي سبحانه، والله يحفظكم ان شاء الله. ونقول لك اخت فيفي الا راكي تسمعي فيا ربي يفرجها عليك ان شاء الله، وربي يقلع غبينتك، وحتى ضيقه ما تدوم، وهذا ابتلاء من ربي سبحانه، وربي من يبتلي عبده يعني يبغيه بزاف، عليها يبتليه باي حاجة، يبتليه بالزوج قبيح، يبتليه بالمرض، يبتليه باي حاجة. المهم اختي نقول لك ما تضايقيش، شدي في ربي، قومي الليل، ادعي ربي، ما كاش كيما ربي سبحانه، وربي دوك يفرجها عليك ويفرج على كل وحده مغبونه، وان شاء الله ربي يفرحكم في حياتكم، وحتى انا ربي يفرحني في حياتي ان شاء الله. وهنا بغيت نوريكم مشترياتي خفيف ظراف، انا كون نخرج نروح نشري لا باغي حاجة ولا زوج، المهم فيها طبيعة كون ما نخرج نبغي نشري هكا حاجة، نبغي ندير هكا فال، نبغي ندير كما قال لك الطاقة الايجابية في داري، نبغي نطلع ال moral روحي، ما نقارع حتى واحد يفرحني، وما نقارع حتى واحد يطلع لي ال moral تاعي، انا نطلع ال moral تاعي بروحي ونفرح روحي بروحي. وهنا شريت هادو الكيسان تاع الماء تاع الجي كما تبغي ديريهم، جايين ما صغار ما كبار وخفاف، ينحطوا تاع كل يوم وشابين بزاف و bon prix. وهذه تاع القلوبه عشقت فيهم، علاه ما على باليش، شفتها قلب جبتها. تضحكوا معايا تضحكوا. وهادو ملاح بزاف، شريتهم درتهم في الكوزينة نعلق فيهم صوالحي، تبغوا ديرهم في ال salle de bain ديرهم وما تبغوا.